الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين لكل حبايبي ومتابعيني أجمل الأمثال الشعبية مع وعد الغريب وأمثالنا الشعبية المصرية القديمة اللي كل الناس بتحبها وبترددها لكن الأجيال الجديدة ما تعرفهاش. وأمثالنا بتقول بصلة المحب خروف، ضرب الحبيب زي أكل الزبيب، إيش ياخد الريح من البلاط. فسة شافت ولادها على الحيط، قالت دلولي ومتعلق بخيط ولا تغديني، جاب الغراب لأمه الحب عامية. المتعوس متعوس لو حطه على راسه فانوس، اديته القرعة تاخده من الشعور، وش العيش ياكلوه، جابوا عبده وقعدوا يلطشوه، اللي اختشوا ماتوا، هات له نص الدنيا، ابن عمي واتغطى بكمي، تخافش من الهبلة خاف من نتاجها، اقرع يونسني قلع الطاقية وخوفني، تيجي تزرعه يقلعك، قوم بالصوت ليغلبوك. القبيحة ست جيرانها ماسكينه لحد ما تمكنه، اتقل على الرز لما يستوي، البصل وامك التوم، تجيلك الريح الحلوة منين يا مشؤوم، في الراس مش في الكراس، اتداين وازرع ولا تتداين وتبلع، في اليد ولا ألف على الشجرة، ام ودنين يشيلوها اتنين، فن السلامة وفي العجلة الندامة، عجلة من الشيطان، سنة ولا تخطي انا، غايب حجته معاه والغايب ملوش نايب، واللي بيته من الازاز ما يحدفش الناس بالطوب، طب القط العب يا فار، اللي تحسبه موسى يطلع فرعون، غور اللبن من وش القرد، صالح الفار ويا العرسة ونسيوا الفضيحة والجرسة، اتصلحت المقشة ويا البلاعة والاتنين بقوا جماعة، خاف من العرسة ما تربيش كتاكيت، اسمع كلام الناس ما ينفعش، واللي ياكل حرام ما يشبعش، كمان بيقولك اللي يسمع كلام العيال اللي يعرف